في فيديو اليوم جبت لكم وصفة كيكة جميلة ناعمة ورطبة، حبيت نمدها لكم بمقادير سهلة وبسيطة ومش معقدة خلاص، تقدروا تجربوها وتنجحوا فيها من أول مرة. نبداو أول حاجة بالجينواز. اليوم راح نعطيها لكم بالملعقة وماهيش بالميزان. راح نديروا 5 بيضات كاملة مع رشة تاع الملح ضرورية. ضربوها مليح، نزيدوا لها 5 ملاعق كبيرة سكر، يعني كل بيضة نحطوا معاها ملعقة كبيرة سكر، واللي تحب توزن بالميزان 30 غرام سكر لكل ملعقة. نزيدوا لها ملعقة كبيرة فاني. لازم نخربلو كلش هكا باش نضمنوا انها الجينواز تاعنا تجينا مليحة. زيدوها 4 ملاعق من الفرينة، نغربلو كلش مع بعضاه. والملعقة الخامسة راح نديروها كاكاو. في بلاصة الملعقة تاع الفارين درنا الكاكاو. إذا حبيتوها بيضة جينواز تاعكم ديروا فيها 5 ملاعق كبيرة من la farine، بصح إذا حبيتوها فيها le goût تاع الشوكولا تزيدوها ملعقة هذيك الخامسة ديروها كاكاو بهذا الشكل. نحركوها بالطريقة هذه، ما نطيحوهاش خلاص. شوفوا على ما تحصلنا حتى للثانية الأخيرة. نفس الطريقة نحركو بها جينواز، نحطوها في السنيوة اللي راح ندخلوها للفرن. نحطوها على درجة 180 درجة ونعسوها حتى نطيب. نروح ناحية أخرى ونروحوا للكريمة المفضلة عندي، ودي ديما نعتمدها في الكعكات كاملين. أول حاجة راح نحطو ملعقة كبيرة من النشا، نديرو ملعقة كبيرة من السكر، بيضة كاملة، ونزيدوها الكاس تاع الحليب. يعني في كل كاس حليب نحطو ملعقة كبيرة نشا وملعقة كبيرة سكر وبيضة. تحبوا دوبليو la quantité، دوبليو la quantité. نحركوها مليح، نحطوها على نار هادية ومن بعد نطفيو عليها. نزيدو لها ملعقة كبيرة زبدة وهي مازالت سخونة. شوفوا كيفاه رطبة. ملعقة كبيرة تاع ال vanille سائلة، أنا حبيتها سائلة، تحبوا ديروها بودغ تصلح. نجيبو كيس بلاستيكي ونديروه له هذه الطريقة، يعني لصقوها مع الكريمة تاعنا. حطوها في الثلاجة لمدة على الأقل نصف ساعة تبرد مليح ونخدمو بها. زيدوا لها هنا شانتي، أنا زدت 70 غرام شانتي. ونحركو مليح. شوفوا كيفاه تولي المرة الأولى ومن بعد تولي لنا lisse خلاه. ضربوها مليح ونصبروا معاها. شوفوا كيف ما ولات ما شاء الله، وطعمها هايل. انا ننصحكم بها، يعني chaque fois ديروها. نروحوا للجينواز تاعنا اللي كنا قصيناها. انا حطيتها في صينية فرن مستطيلة الشكل هذيك الكبيرة باش نقدر نتحكم في الشكل اللي نحبته انا. تحبوا ديروا قلب، تحبوا ديروا نجمه، تحبوا ديروا دائرة كما تحبوا. نجبدوها نحطوها في القالب، ولا تقدروا تستغنوا على القالب خلاص، تخدموها à l'aise. ديروها هنا في بلاصة الشربات، نديروا الحليب، نتيجة تجيكم خير من الشربات. ونديروا الكريمة هذيك اللي خدمناها مع بعضانا. la couche الثانية هنا تحطوا الفاكهة اللي تحبوها انتم، تحبوا banane، تحبوا fraise، تحبوا اي فاكهة تحطوها هنا تصلح. اذا ما عندكمش ما ديروش خلاه، النتيجة تجيكم مليحة تهبل. جينواز مليحة، الكريمة مليحة، bien sûr que تجيكم كلش top. شوفوا انا حبه banane ماشي بزاف درتها، وراح نزيد نديرها شوية تاع الجوز. اذا عندكم متوفر مكسرات ولا كاوكاو، جوز، لوز، واش عندكم نتوم حطوه. جينواز كي جيت نقصها لقيتها شوية على شط، معليش درت demi-cercle وحطيتهم حدا بعضاهم، تخدموا عادي خلاص. كلش راح يتغطى بالكريمه ولا crème chantilly من الفوق خلاص، وال noix de coco، les fruits، كلش راح يتغطى. نديرو نفس الطريقة، نزيدو لها الحليب. البنه تاع الحليب مع جينواز هايل. نفس الطريقة نزيدو نديرو la crème هذيك اللي درناها مع بعضنا قبيلت، نزيدو نديرو ال banane، شوية تاع الجوز، نحطو طبقه اخرى تاع جينواز، وما نساوش نشربوها حتى اللي من فوق خلاص تشربوها البنات. كي نكملو نخرجوها نعمروا لها هذيك الفراغات تاع الجنب اللي قعدت هكا sans crème. ومن فوق خلاه ديروا لها شونتي مع الحليب ولا مع الماء. طلعت chantilly normal، انا برك خدمت باللي عندي حوايج اللي عندي في الدار. من فوق خلاه عندي شوية تاع noix de coco قعد لي من العيد، alors قلت خليني ندير به شوية هديه نعطي لكم الطريقة ونشاهيكم. ال goût ما شاء الله. والتزيين زينوا كيما تحبوا، ديروا لها كريات شوكولا، ديروا كيما تحبوا انتم. نودكم وما نشهيكم، الى اللقاء في وصفه اخرى باذن الله.